السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في قناة حصص دعم. الآن التمرين الأول من الدرس الأول في الكيمياء السنة الثانية بكالوريا. إذا نبدأ على بركة الله. الدرس يخص جميع التخصصات، يعني جميع الأسلاك أو المسالك في البكالوريا، سواء علوم الحياة والأرض، الفيزياء أو علوم رياضية. On mélange un volume V1، donc عندنا واحد الفوليوم V1، هذا الفوليوم V1 d'eau oxygénée ديال الماء الاكسجيني لا فورميل شيميك ديالو H2O2 de concentration C1. دونك عندنا عطاونا الفوليوم، عطاونا لا كونسونطراسيون. et un volume V2 d'une solution d'iodure de potassium K+ et moins de concentration C2. عطاونا كذلك V2 ديال اليودير de potassium والكونسونطراسيون ديالو C2. On ajoute au mélange quelques gouttes d'acide sulfurique concentré et il se produit une réaction entre les molécules H2O2 et les ions I-. Donc أضفنا قطرات من الأسيد سلفوريك كونسنتري المركز، فحدث تفاعل بين H2O2، وقع التفاعل بين هذه H2O2 مع I-. دونك هادو هما اللي تفاعلوا، هذه زائد هذه، وعطاونا بطبيعة الحال لي برودوي اللي هما النواتج ديال هاد التفاعل. السؤال الأول: écrire les demi-équations de la réaction et déduire l'équation bilan de la réaction. دونك ملي كنقولوا هادي زائد هادي يعني كنهضروا على l'équation bilan. خصنا أولا نديرو لي demi-équations عاد ندوزو l'équation bilan. اوكي، دونك نبداو بهادي على بركة الله. هادي اللي غتفاعل ياك، دونك خصها تكون في على اليسار ديالنا H2O2. هادي غتعطينا H2O، غتعطينا H2O. هادي تفاعلات وعطات هادي، دونك هاي اللي تفاعلات كتكون على اليسار واللي عطاتنا النتيجة كتكون على اليمين. اوكي، دابا غادي نديرو الموازنة. اوكي، جوج هيدروجين، اكسجين كاينه غير وحده، هنا الاكسجين جوج، دونك خصنا نضربو في جوج. ضربنا في جوج، دونك جوج اكسجين، ولكن الهيدروجين ولاو 4. غادي نزيدو هنا بلس 2H بلس. اوكي، غادي نزيدو جوج ديال H بلس، ما كنزيدوش H بوحدها واقفه، تكون H بلس، ولكن بما ان فيها بلس جوج ديال الشحن الموجبه خصهم يتحيدوا، دونك غادي نديرو زائد جوج الكترونات، غنزيدو جوج الكترونات باش يحيدوا لينا هاد الزائدات. دونك جوج شحن موجبه مع جوجنا سالبه مشات، جوج هيدروجين مع جوج هيدروجين هي 4، هنا جوج 4، جوج اكسجين، دونك المعادله متوازنه. دونك هادي ليكواسيون لا دومي ايكواسيون الاولى. الثانيه قلنا هذا هو اللي تفاعل، دونك هو اللي تفاعل غيكون حتى هو على اليسار اي موان. اوكي، شنو غيعطينا؟ غيعطينا اي 2، غيعطينا اي 2. كيف كتشوفوا اي جوج ديال المرات، هنا كاينه غير وحده، دونك خصنا نضربو في جوج، دونك جوج اي، ولكن كاين جوج شحن سالبه، حتى هنا غادي نزيدو جوج شحن سالبه اللي هما جوج ديال الالكترونات. صافي مزيان على بركه الله. اذا حنا دابا درنا لي دومي ايكواسيون، وحده بطبيعه الحال كتسمى اوكسيداسيون، وحده ريدكسيون. اوكي، دونك اللي الفوق كتسمى ريدكسيون وهذه كتسمى اوكسيداسيون. باش نلقاو ليكواسيون بيلون اشنو كنديرو بحال هكذا، وكتجمع هاد الشيء مع هادي وهادي مع هادي، غير هنا كنديرو فقط ان سول فليش. دونك كاين هنا H2O2 زائد، قلنا غادي تتفاعل مع اش؟ مع اي موان زائد 2 اي موان زائد 2H بلس زائد جوج الكترونات. هادشي غيعطينا 2H2O زائد I2 زائد جوج الكترونات. كتلاحظوا جوج الكترونات كاينين هنا وجوج الكترونات كاينين هنا، دونك غادي نختازلو بهادشي هذا، وغادي نكتبو ليكواسيون ديالنا دابا النهائيه، ليكواسيون النهائيه اللي غتكون عندنا
دونك غتكون عندنا H2O2 زائد 2 I moins اوكي بلس 2H بلس هادشي تيعطينا 2H2O بلس I2 هذه هي l'équation bilan. هذه هي l'équation de la réaction ولا كتسمى l'équation bilan. On passe à la deuxième question. La deuxième question كتقول لنا pourquoi on ajoute l'acide sulfurique. حيت كتبنا on ajoute l'acide sulfurique. دونك شنو هو الدور ديالو؟ الدور ديالو هو c'est un catalyseur محفز يحفز التفاعل. Donc pourquoi on ajoute l'acide sulfurique? Donc l'acide sulfurique c'est un catalyseur. L'acide sulfurique est un catalyseur. C'est un catalyseur. محفز. C'est un catalyseur. السؤال الثالث calculer la quantité de la matière initiale de chaque réactif. شنو هما les deux réactifs اللي كاينين؟ تبع معايا مزيان. les deux réactifs اللي كاينين عندنا كاينين جوج قلنا هذا غيتفاعل مع هذا. اوكي دونك H2O2 مع هذا. باش نحسبوا لا كونتيتي دو لا ماتير كنعرفوا حنا بان لا كونتيتي دو لا ماتير ان هي سي في في وحنا عطاونا H2O2 ها هو الفوليوم V1 وها C1. نفس الشيء بالنسبه لليودير دو بوتاسيوم حيت K+ ما يتفاعلش دونك لا كونتيتي دو لا ماتير هي C2 فوا V2 مباشره يعني ما كاينش شي حاجه اللي صعيبه هنا. دونك بطبيعه الحال هادشي كنهضروا على الحاله البدئيه يعني كنسميوها N0 ديال H2O2 كتساوي لنا C1 فوا V1 وكنديرو ابليكاسيون نيميريك. دونك عندنا C1 كتساوي شحال؟ C1 كتساوي 0.2 مول بار لتر كنضربوها في V1 اللي هي 200 مليلتر. بطبيعة الحال مليلتر خصك تحولو للتر ديما القضية هادي تكون عارفينها. دونك فوا 10 على بويسونس موان 3 ملي تنحسبو هادشي هذا تيعطينا 4 فوا 10 على بويسونس موان 2 مول. اوكي هنا غتولي الليتر وهذه مول بار لتر. الليتر كتمشي مع الليتر وتتبقى المول. دابا ان زيرو ديال اش المتفاعل الثاني هو اي موان نفس الشيء ولكن عندنا سي 2 فوا في 2 تساوي سي 2 يعني الا رجعنا بالفيديو غتلقاو بان سي 2 هي 0.4 مول بار لتر و في 2 هي 100 فوا 100 مليلتر يعني فوا 10 على بويسونس موان 3. هادشي هذا فاش كنحسبوه كنلقاو كيساوي لينا 4 فوا 10 على بويسونس موان 2 مول. نفس النتيجة لأن 200 هي 100 في جوج وجوج في 0.2 هي 0.4 متساويين كلهم كيعطيو 4 فوا 10 على بويسونس موان 2. اوكي دونك نكملو الحساب ديالنا. السؤال الموالي خصكم تكونوا حافظين طابلو دافونسمون لأنه مهم بزاف. كيكون فيه هنايا ليطا انيسيال الحالة البدئية انترميديير المتوسطة او ليطا فينال الحالة النهائية لافونسمون وهنا كنكتبو فيه ليكواسيون بيلون. ليكواسيون بيلون اللي كنا لقينا في السؤال السابق اخر حاجة لقيناها ليكواسيون بيلون اللي هي هاد ليكواسيون بيلون هادي كنكتبوها في داك الطابلو دافونسمون. اوكي اذا حنا غادي نكتبوها دابا طابلو دافونسمون H2O2 plus 2I- plus 2H+. هادشي عطانا 2H2O plus I2. اوكي دونك هنايا نكملو الاسئله. لافونسمون في الاول كان عندنا صفر يعني اكس كيساوي صفر. لافونسمون كنسميو اكس
هذه في الحالة البدئية لا كونتيتي دو لا ماتير ديالها هي اللي حسبنا في هذا السؤال اللي هنايا فين حسبنا لا كونتيتي دو لا ماتير ديال اي- وديال H2O2 لقينا 4 fois 10 à la puissance moins 2. هنا كذلك لقينا 4 fois 10 à la puissance moins 2. هنا كنكون اون اكسي اش بلس اصلا ما عطاونا لا معلومه لا حتى شي حاجه عليها، هادو هما اللي عندنا المعلومات ديالهم. اش دوزو كذلك اون اكسي، وهادي زيرو باقي ما تكون والو. اوكي، في الحاله المتوسطه اولا او كور دو لا رياكسيون خلال التفاعل كتكون اكس. دونك هنا كدير كتولي عندك 4 fois 10 à la puissance moins 2 moins x. كترد البال واش مضروب هنا شي رقم، الا مضروب كدير وحده x. دونك هنا ما كاين والو، دونك موان x. هنا كنديرو 4 fois 10 à la puissance moins 2 موان واش غندير موان x؟ لا، كاين جوج، غدير موان 2x. هادي توجور اون اكسي نفس الشيء اون اكسي، وهنا غادي تكون x نقصنا x، دونك هنا x. تاني الا كانت مضروبه في جوج كدير 2x. دابا في الحاله النهائيه التفاعل الكلي كتكون x max، كتعوض ديك x ب x max. 4 fois 10 à la puissance moins 2 moins x max. هنا 4 fois 10 à la puissance moins 2 moins 2x max. نفس الشيء اون اكسي اون اكسي، وهنا x max. اوكي، اذا هذا هو الطابلو دافونسمون بحال هكا كنديرو في العماره ديالو. السؤال الموالي كيقول لك كالكيلي اكس ماكس. كيفاش غنحسبوا هاد اكس ماكس؟ هنا كنديروا واحد جوج ديال الفرضيات. كنفترضوا بان H2O2 هو لو رياكتيف ليميتون، يعني المحيد، المتفاعل المحيد. يعني الا كان هذا هو المحيد يعني 4 fois 10 à la puissance moins 2 moins x max كتساوي صفر. وإلا كان هذا هو المحيد يعني هادشي هذا كيساوي صفر، وملي كدير المعادله كتساوي صفر كتلقى x max. اوكي، وكنشوفوا شكون هي الحاله اللي غيكون فيها x max اللي لقينا صغير. داك الصغير هو x max اللي كنقلبوا عليه، هو لافونسمون ماكسيمال. دونك الحاله الاولى والاحتمال او الفرضيه الاولى غنقولوا سي H2O2 est le réactif limitant et le réactif limitant. الا كان لو رياكتيف ليميتون قلنا اش غيكون هادشي هذا كيساوي صفر، بمعنى غادي يعطينا 4 fois 10 à la puissance moins 2 moins x max. هاد x max نسميوها واحد باش ما تختلفش لينا مع الاخرى، تساوي صفر، بمعنى ان x max واحد كتساوي 4 fois 10 à la puissance moins 2 مول. ندوزو للفرضية الثانية، غادي نقولو سي اي موان اي لو رياكتيف ليميتون. لو رياكتيف ليميتون فهاد الحالة هادي غادي تكون هادشي هذا هو اللي كيساوي صفر ثاني. يعني غادي دير 4 fois 10 à la puissance moins 2 moins 2 x max كتساوي صفر. هنا نسموها x max 2 باش ما تدخلش لينا مع هادي كيف قلنا. اوكي، نكملو دابا معادله من الدرجه الاولى بمجهول واحد اللي هو x max 2. دونك x max 2 كتساوي لينا 4 fois 10 à la puissance moins 2 وغتقسم على جوج. هادشي كيعطينا 2 fois 10 à la puissance moins 2. 2 fois 10 à la puissance moins 2 مول. اذا كيف كتشوفوا x max واحد عطاتنا 4 وهذه عطاتنا جوج، دونك شكون اللي صغير؟ دونك اون x max 2 est inférieur à x max 1. دونك شكون هو لو رياكتيف ليميتون؟ هو هذا هو لو رياكتيف ليميتون. وبالتالي الوغ x max اللي كنقلبوا عليه لافونسمون فينال كيساوي لينا x max 2 كتساوي 2 fois 10 à la puissance moins 2 مول. احنا لقينا x max او لافونسمون ماكسيمال x max اللي كنقلبوا عليه، وبالتالي كنا جاوبنا على السؤال. دابا عندنا x max. ندوزو للسؤال الموالي. السؤال الموالي كيقول لنا calculer la concentration du molécule H2O2 à l'état final. هنا بغينا لا concentration ديال H2O2 مي à l'état final، بمعنى غتساوي
la quantité de la matière ديال H2O2 في l'état final مقسومة على لو فوليم توتال، على لو فوليم توتال، حيت من الحالة النهائية يعني راه مخلط الفوليم ديال اي موان مع الفوليم ديال H2O2 مخلطين على الفوليم توتال، تساوي شحال هي ان فينال ديال H2O2. ان فينال ديال H2O2 تبع معايا غادي نجيبوها من طابلو دافونسمون. طابلو دافونسمون، ها نتوما هنا هذه هي ليطا فينال، ها هي H2O2، ها هي لا كونتيتي دو لا ماتيير ديالها، ناخدو اون اوتر كولور، ها هي لا كونتيتي دو لا ماتيير ديالها، هذه هي ان فينال، ان فينال، اوكي هي هذه. و اكس ماكس راه حسبناه في هذا السؤال هذا، دونك عندنا اكس ماكس هي 2 فوا 10 على بويسونس موان 2 مول، دونك نعوضو تساوي من خلال طابلو دافونسمون قلنا هي 4 فوا 10 على بويسونس موان 2 موان اكس ماكس اللي هي 2 فوا 10 على بويسونس موان 2 ديفيزي باغ لو فوليم توتال. لو فوليم توتال كانت واحد فيه 200 مليلتر، واحد فيه 300 مليلتر، واحد فيه 200 وواحد فيه 100. هانتوما باش نتأكدو، هانتوما لو فوليم واحد فيه 200 مليلتر و لو فوليم 2 فيه 100 مليلتر، المجموع هو 300 مليلتر. 300 مليلتر نحولها لليتر غنضرب في 10 أس ناقص 3. هادشي فاش كنحسبوه كنلقاوه كيساوي لينا 2 فوا 10 على بويسونس موان 2 ديفيزي باغ 0,3، وهادشي كيعطينا كونسونطراسيون 0.066 مول بار لتر، مول بار لتر. إذا حنا لقينا لا كونسونطراسيون ديال H2O2 في ليطا فينال. دابا طالبين ليك لا كونسونطراسيون دي موليكول I2 دون لو ميلونج à ليطا فينال. نفس الشيء غادي دير I2 في ليطا فينال، بمعنى هي لا كونتيتي دو لا ماتيير ديال I2 في ليطا فينال ديفيزي باغ لو فوليم توتال تساوي ان اف كنجيبوها من طابلو دافونسمون. دونك ها نتوما تاني طابلو دافونسمون، هادشي علاش قلنا لكم راه مهم. ها هي اي 2، ها ليطا فينال، ها هي فينال، شوفوا معايا هنا ها ان في ليطا فينال، هادي ان في ليطا فينال ديال اي 2 شحال كتساوي اكس ماكس، و اكس ماكس شحال كتساوي اكس ماكس؟ ها هي اكس ماكس، اكس ماكس هي 2 فوا 10 على بويسونس موان 2 نكمل. اذا قلنا هي اكس ماكس مقسومة على لو فوليم توتال. اكس ماكس هي 2 فوا 10 على بويسونس موان 2، و لو فوليم توتال هو 0.3. ها هو لو فوليم توتال 300 في 10 أس ناقص 3 هي 0.3. نحسب هادشي كالكيلاتريس هنا دابا اللي خدامة تعطينا نفس النتيجة اللي هي 0.066، لأن إلا شفتو هادي مع هادي راه متساويين، غير 0.066 مول بار لتر، ماشي مول بار لتر، لأن عندك هنا لا كونسونطراسيون. إذا هادشي اللي كاين. إلا كان شي سؤال مرحبا بالتعليقات، وشكرا على المتابعة، ونلتقي في فيديو جديد إن شاء الله.